لو خط وحش هقول له ايه؟ طب مين يعرف يقول لي كده لو الراجل خطه وحش وانا عايز اقول ان خطك وحش وهو عنده لغه الحب بتاعته كلمات التوجيه اقولها له ازاي؟ ده في الطبيعي قبل الموضوع ده بنقول له حسن خطك مثلا، ده في الطبيعي. ده طبيعي. ممكن نقول له انت يعني خطك حلو بس ممكن نحاول نحسنه شويه. ماشي. لو جيت قلت له خطك حلو بس انت ممكن تحسنه شويه، معنى كده ان انا بديله طبعا حسن خطك دي معناها ان انت بتقول له انت خطك وحش يعني. خد بالك الولد بيقرا انت حطيته اصلا في انت حطيته في الخانه دي خلاص، هو اتحط، هو لوحده اتحط خلاص، مش محتاج انت تشاور له اكتر من كده. هو خطك حلو بس ممكن تحسنه شويه، دي معناها ان انا برضه ستيل انت شايفه او كماما شايفه ان انا ما بعملش اللي عليا، ان ده كده خط وحش. ده معنى جمله كده. اوكي؟ بس بقول له هو ده خطك؟ انت كده خط صاحبك اصلا عارف ان خطك احسن من كده اصلا، ده مش خطك، ده اكيد خط واحد صاحبك جنبك كده. انا عارف ان خطك انت احسن من كده، مش ده خطك خالص. لا هو خطي، لا ده خط صاحبك. انا عارف ان خطك انت احسن من كده بكتير. ده مش خطك خالص. لا طب اكتب كده قدامي بالراحه كده وريني. فهيبدا يكتب في الحته دي يشتغل ده احسن حاجه عنده. شوف ده مش هو ده ازاي؟ واديته كلمات توكيد وفي نفس الوقت ما حطيتوش انت خطك وحش، ده انت خطك حلو اصلا، ده مش خطك عشان هو مش حلو.